بس اشوف الباسكل هذا مكسور كل يوم ينكسر، لا اشتري دراجة والله احسن لي يا عمي. انا عن ما شيء، بس انا عندي باسكل قابل. عمي يدق بالباب، اي جيت، ايه جاي جاي، تفضل تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام شيخ فقار. يا حبيبي شو تريد؟ اريد الباسكل مالتك. يا عود الباسكل عطلان. شلون هسه اريده؟ عليكم. ايش تريد؟ اريد الباسكل مالتك. عود عطلان. الا اشوف ما تشوف عطلان. ما اصدق بك، اريد اشوفه. شو ما صدق هو غير باسكل. لا ما تعطينا عكس. خاوي تعال شوفه، تعال تعال شوفه هذا، شوف هذا بالله. إي بتشو والله. ذاك بتشو. اي والله هذا عطلان. يلا هسه نروح نشوف. صدقت هسه؟ يلا امشي يلا. انت طرفت اللي بيحن حلويات. لك شنو هاي 5000 دينار هو انا ربع ما عندي. يلا امشي. اجانا هذا ساعدني هذا فقايد الباسكل هذا يد 5000. روح برا احسن لي. لما اسوي بيك ملكالي. خل اطلع برا واشوف هاي الجو ايش فيه ما فيه. ولك هاي شنو هاي؟ ايش فيك؟ ايش فيك سويتك عم ترقعني؟ زي ما اعطيني 5 امشي. امشي يلا امشي يا رجال كل انا فكر علي. اسح فقار علي، انت فقار موتك يا فقار. تعالوا تعالوا اطلع، هذا يا ولي يقتلي من عمي. تعالوا اطلعوا لك يا ولد تقتلني من عمي، يا ولي قتله. عمي هو هذا اخوي. انت هذا اخوي، ليش قاتلته؟ انت ابن عمي وهذا اخوي. لا انت قاتله. كيف من يجيب 5000؟ قاتله قاتله. يد 5000. لا عندك انت. ليش؟ ليش؟ ايش فيك يا عمي هون؟ عمي اوه خلاص عمي ايش رايك؟ عشان ذبح هاي هاي اقف اقعد امشي امشي شدوا هل هل هاي خابين عشرة عمي هاي ما اطيع صار علي وليه والله لا تجيب اخوي هاي عندك هلا. عندك ويانا المصلمات. ما ورموني فشخوني بعد ما الله عندك هذا عود اخويا 5000 ما عندي يما ورموني اخر ابو ظبي للدكتور. ما نخليك تعيش اليوم، نخليك تموت. جاهزين يا شباب؟ ايه. ها ما راسي فشختوني واحد. اليوم انا انت عمي. يلا، عمي هاي اخ اخ عمي اخ اخ عمي اخ ترى كفر اخ عمي. والله نوديك بعد ما للجامعة. بعد ما عندي بس بس يلا. اخ اخ اخ.